سلام سلام كبرات خاتاتك كمي ويلهم سلام ديهم أنا سلام يملك مسكن كم أنا سلام زلهون سخاتمون سلام كتخون لين يخل جزيتني تي كوراتي مباركش نايل معنتي دي تايكون بزعما واقع داقا ناي أسفي زاديو ناي الخون عينة واقع أرتقراي هندي اللو يقع هندي وتصيحو بزبل كتما كيحا خوينا طيقكو واقع داقا عندي لك نقرأكم يا كلهم لايك يرهم تو بيتسيب لهم لا سابسكرايب نقرهم بيتسيب هنو انا سابسكرايب نقرهم كم وانت نقرهم بوشت انو مصاهم تتاو عن حواتي لك لبي اذا مسجن بعرهم زتريون لهم او كتما كيحا وي داقا كيحا انا نركب لهم عنتي حمص همز فلت حمصي قدامي أبكيحا أداقانا يناتنا سنة مقالة حمصنا قدام كتماكيحا يداقانا مالتي لنا تواقع أداقالا طيقو ريو خلو نبرتات شانا قرت ديو كوميدارا ديو موز ديو دنيش ديو ناي خلان واقع أداقا كنقرأكن يوي كنقرأكم يا كلهم مسكي لايك قور كلهم مالتي زابدي زي ألسمعكم لهم لايك غيرهم أستاياتهم كومنتهم صحافو مالتي بمجمريا زتريو لهم دنج مالت بتعمي قنيسيو كبهالي كاليو فرق قنيسيو فرق وسيخو زيجين أينا وسيخو أينا قنيسو واقعن كلن سلالحاتتخو بتعمي دمص سلالنبريو سايلنت غيرين بي بدن بي لحاتتخو قرصا يوعيل أداقا تريو لهم واقع شنغرتي كم شنغرتيو جن مرز أبلها شنغرتي 7 قرشي 8 قرشي نبرة لا 30 قرشي وريدلو انقع دس فلك نبيت سفن ديتاتنا نوعلنا نقول عدل اللي بيت سفن واقع داقا بتعمي كأني سنيو مالتي بتعمي تصبونيو ندي جنا اسكي عمت بعال مسقربة كوسخنا قرنس حيرنا كنرينا ناي خزي بقى وسمنات زي الواقع داقا كن بتعمي قنيسو زترو لكم شنغرتي 8 9 ينيرو خزي بقى قدامي درجة شنغرت مريصها 30 تريو لهم مالتيو كاهامل بلله 10 15 15 تندنيا جن كاف 7 8 ريو لم توريني لا 30 بتعمي قنيسو مالتيو እና ኮሚደረ ለትሪያ ለኸን 56 ينيرو خذ هندي خوانت لا 10 مريص 10 بقى سب مالتي ندي خلت سمون زي كيبالا شمبه 2 كيلو 3 كيلو ليجز يلي بقى طام يعدغ بتاعم قنسني እግዚአብሔር ይመስገን እስኪ تهزب ناس نكيطمي كمتم حد حواتنا قطيمهم لي انتن لقاطمم طميت هم بقى ببعدو بقى كلنا بقى كله هم ورا يالولتو ابزحا للمن لطمي يا تግራይ بقى بنري لنا بلي مغنان بلي حشت اب تግራይ بباز حساب لطمي للمن يو هم زي تقنيس ግን كله ህዝብና كله تفانقالي كتصغبيو لمتايسي بقناش ስለልገዝ ማለትዩ እና ትርወለኩም ሽንኩርት እዚ መሪፀ 30 قرشና ገዛኹ ይንባለይ زيتي 5 لتر بطعمي يا وسخه سني ابتال وسخت تقومي درزي تقول لهم مرص ابلها 10 قرشنا غزينا كلتا كيلو 3 كيلو امصيها فريجها ملء ابلها እግዚአብሔር ፈልጥ ካውለ ስካውሉ ዳና ናይ ዋጋ አዳጋ ነገርኮ ሓንት ቀዳም ብጣዕሚ ትውስኽ ሌላ ሓንት ቀዳም ብጣዕሚ ትቀንስ ትልገርመካ ቀኒስ ኢልካ ከይትሕጎስ ወሲኽልካ ከይትጭነቕ በቃ እግዚአብሔር ፈልጥ ሎ በአሰምካ ብጣዕሚ ቀኒሳት መጽ ለለካም ይና ንዓድና ነገር በተለይ አውዝ ወርሕ እዚ ግን ብጣዕሚ ይቀንስኒ ኩሉ ነገር ንጽቡቅ ይጎረምበ ቸና ጎርቲ ኮሚደረ ጻዕዳ ሽንጉርቲ ካብ 300 ኪሎስ እንደዲ ሆን መስከን 130 ልጭፍላቅ ተደለኻ ልምተር ተደለኻ ካብ 300 ቅርሺ ረዮ ካብ ፍርቅስ ፍርቂ 150 ኳሊ ኮነስ 130 ልጭፍላቅ መሪጽካ ማለት እዩ ተመስገን ኮሚልሲ ኩሉ ነገር ይቀንሰልና ቶም ነገደለ ባዕሎም ሓሲቦም
ኣሽጎም ፀኒሖም ክንዲዚ ኮይኑ ኢሎም ክሸጡ ዘይኮነስ ኩሉ ነገር ከምዚ ፍረሻሻት ኮይኑ ባዕሉ ሰናይ ዝብኑ ከመፀና እዩ ኩላ ተኸቢራ ግን ብምንታይ ክገዝኦ እቲ ሃብታም ተባሃለ ንባዕሉ እቲ ነጋዴ ተባሃለ ንባዕሉ እቲ ገንዘብ እኒኦ ገዛ ካርቤል ተባሃለ ንባዕሉ ኣይክእለይ ብጣዕሚ ተኸቢራ ኩሉ ይጨናነቕ እዚ ከወሲኹ እዚ ከወሲኹ ስለልብል ተመስገን ከምዚ ትቕንስ ተለ ግን ኩሉ ይሕጎስ 2 ኪሎ 3 ኪሎ ሸናጉርቲ ኮሚደረ ለይግፍጥ የለይ እንዳለ ብዕዳጋ እያ ምልእ ኢላ ቀይሕ ሽንጉርቲ ማለት እዩ ሰው ካብ 70-80 ኪሎስ ናብ 30 ቅርሺ ሙራዱ ተመስገን ይልብል ተመስገን እና ዘይት እኳ ብጣዕሚ እንድያ ወሲኻ 5 ሊትሮ በዚ 2 ወርሒ 6 ገዚእ እያ ነይራ ከዛ 5 ሊትሮ እንድያ ኮይና 1930 ያው 2000 ወልዎ ካብ 2000 እንትመሊሰን እሳ እያ ነያ ብጣዕሚ ልወሰኸት ካብኡ ከዓ ቡና በተለይ ቡና ኣዴታትና በቃ እንዮ ልተባሃለ ምግብያን ቡና እዩ ትፈልጣ ይኹን ገጠር የለ ከተማ የለ ብለይ ቡና ለሓድር ልውዕል ሰብ የለይ ቡናና ዘይቲ ያልተሸንፈላ ሰብ ተኣስቤዛ ከምዚ ምንም አይመስለይ በርበረ ምና በቃ እንደ ትለይ ጠቅም ቡና ብርጭቆ ቡና ዘይት ገለ ሳይ ፀር ዝበዝሕ ሰብ ካብኡ ካበይ መምፀት ርኢ ኣለኽኒ ሻመለ ዚ ኮሚደረ እዚ ካብ 50-60 ናብ 25 ሙራዶ ብጣዕሚ ወርለት ሰብ እግዚአብሔር ይመስገንና ኣብ ትግራይና ኩሉ ነገር ቀንሽለ ተመስገን ሃም ኢሊ ይቐንስኪ እግዚአብሔር ኣምላኽ እስኪ ኮሚሎ ከምትና ቀደም ኩሉ ነገር ቀንሽስ ተህዝብናለ ፀጊብ ልሓድረሉ ፀጊብና ንሓድረሉ እስኪ ይግበረና እና ብዕዳጋ ዝተኽሊ ድዩ ካዝ ተፋሒር ኮይኑ ካዝ ተሓሳስ እንዲያም ኣጥርለና ትመርዓታት የለስ ዝኾነ ከብሪ ካው ደሞ ገዛ ካፈይተ እምነት 3-4 ኪሎ ገዚእኻ ብጣዕሚ ተቐኒ ይወቅል ኮሚደረ እኳ ይሓሽ ንፈስና ካብ ፍሪጅ ምልጥ ትሓየ ወላ ፍሪጅ ናሃለየስ ይባላሽ ብጣዕሚ መዓልቲ ተወሲዱ ማለት እዩ እና ተመስገን እስኪ ደስ ይበልኩም ተሓጎስ ተመስገን ይባሃል ንቀደመ ይኽፋል ቦታታት ተቀንሱ ይብለኩ ኣሸዛት ተቀንሱ ይብለኩ ሃይዳ ኣፈሪ ተመስገን ይብለ እልል ይምበይ ካብ ስደት ንክትምለስ ዓድኹን ያነ ኩሉ ነገር ዝቀንሱ ዓጅኹን ተመስገን እልል ናወርኩ ነግረክን ንዓድና ናብራ ከይኸብደክን ከይፍርሐክን عدنا خلعت لنا نبرة ترى إن نورس بتعمي فرحنا له ويرجلا سلطنا نو بقى كلنا جر مسحاجر خايو كلنا جر هم زي قبل كنا مسحاجر أو وسخ مسحاجر خاص لزقنا أجخن ما أدري سدات كل جزء نبري ونات كل جزء لنا جرانا كموتشي كسدت إني سرحت إني أكون أنا أرى جزء من حتى نبر همز السنة نورة همز زي خم نورة لا خمس أنا خبرة جزء قبل الناس جزء مسجد الخيال مسكين عند زنفاس عدها أمورها خاطر راجع صبوا تدقس الله كنت تدقس قاسي عدها أنا عندي ساعات وينه أرفيد كده لأن مدام واحد بالتلا بالقصاصين مدام خمس رئيس خاجني يعني كده قص حاضر خاص عندي موبايل نار حاضر خاص صح لما قلعوا يا مدام واحد بالتلا عندي أنا كنا رئيسنا عندي كنا هم بيجي قص حاضر قص مسكين لا ألقى ونين ونين مسكين إذا قعد قبل من نقدر كندينا بس حاضر نقرأ كنيجي مالتنا عد خيط وعليتي حواتي رأيهم قاعدة قاعد مولئو تهزبنا تسأبيو في أسبيزا كيلو فرقهاني كيلاني ملا من نرحب ونرى 3 كيلو 4 كيلو ليجز قلب عنتي يلي بتفكر مالتي 3 كيلو ليجز يلي خيب بالاش عطر سورا را تولر وطعمي غتحبس أنا فعاد أسألك نزقدمي أسكي هذه تقدمات هذه لتأمل لي حمل لقينه أسكي حادق فاس حادق سلز أنا تماس جاني لبنا أداقا وقع أداقا في حازي مسل دنيش نكيل 5 ليرة راح نشتري إلى نعمل 15 قنصة بتشازيتي يا بتعمل وصفنا نعمل ديزي مسل